سبحان الله الحمد لله الله أكبر الله أكبر سبحان الله الحمد لله الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله هو الله الذي لا إله إلا الله هو الرحمن الرحيم سبحان الله الحمد لله الله أكبر الله أكبر سبحان الله الحمد لله الله أكبر أشهد أن